اسهل مقابله في دور المجموعات للمنتخب المغربي، وهي هذه اللي غتجمع المنتخب المغربي والمنتخب الاسكتلندي 19/6/2026 وبالضبط مع 11 ديال الليل اللي غنشاهدوا هذه المقابلة هذه، وكنتمناو ينتصر فيها المنتخب المغربي. قولوا امين، وان شاء الله كنتمناو تكون اسهل مقابله وينتصر فيها المنتخب المغربي بفارق الاهداف واحد 4 ولا 3 ان شاء الله. مقارنة مع المنتخب البرازيلي راه قوي بزاف على المنتخب الاسكتلندي بزاف بزاف. هادشي علاش كنقول بان غتكون ان شاء الله اسهل مقابله للمنتخب المغربي، وبغينا يحصد فيها ثلاثة ديال النقاط على نقطه، هي اربعة ديال النقاط. تبقى لنا مقابله اخرى ان شاء الله تهيلتي غتكون اسهل مقابله. تيقين في الاسود ان شاء الله غيحققوا النصر نهار الجمعه، ونهار الجمعة مع 11 غنتسناو هذا النصر هذا بفارغ الصبر. قولوا المغاربة امين، وقولوا الامين اللي كيحب المنتخب المغربي ان شاء الله ينتصر على المنتخب الاسكتلندي. راه اسكتلندا راه طاحت مع المنتخب ديالتي وذاك النهار ما لعبوش وانتصروا، ما عرفتش انا كيفاش. المهم ان شاء الله كنتمناو الانتصار للمنتخب المغربي. كونوا في الموعد.